الهندسة الصوتية يعني مهتدى البصراوي. عش. يمشيني من الباكر. عش. والمنتج يعني المارز، يعني اموت على لحيته. عش. احمد المارز. عش. يلا كاره. ها ها. مشيني ويلي. هاي هدية لاخواننا اللي بالحشد شلع. وين الشباب؟ صاروا ليلك الشباب. ها. صاروا. ليلك. ها. ليلك. ها. ليلك ليلك. شلون؟ ليلك ليلك. ها. يلا من ريضي. وين الشباب؟ وين؟ حالف حالف طحنكم طحن الا طحن. اي حالف طحنكم طحن الا طحن. الا طحن. داعش اجا وتعذبوا ومتورطين. متورطين. اي حالف طحنكم طحن الا طحن. الا طحن. داعش اجا وتعذبوا ومتورطين. متورطين. والمرجنة ويانا. هدف هدف. والمرجنة ويانا. اها. والمرجنة ويانا حراق وما رجع. المرجنة ويانا حراق وما رجع. والمرجنة ويانا حراق وما رجع. والمرجنة. الهندسة الصوتية والتوزيع مهتدى البصراوي. شرطك ويانا يا ابن فلانة، ابن الكتائب ما رجع بميدانه. شرطك ويانا يا ابن فلانة، ابن الكتائب ما رجع بميدانه. والاحمر وطبينا لا تدنانا، والاحمر وطبينا لا تدنانا. بويا وين البيت العلواني؟ بويا والما تجا ويانا احد رجله تدق. المرجلة ويانا احد رجله تدق. والما تجا ويانا احد رجله تدق. والما تجا ويانا احد رجله تدق. في حال فتحنك مطاحن الا طحين. في حال مطحنك مطحن الا طحين. في حال فتحنك مطاحن الا طحين. الا طحين. داعش اجوا وتعذبوا ومتورطين. متورطين. المنتج المنفذ المارنز احمد. طبينا تكريت وطحنا فيها، صوت القيادة الموصل نصفيها. طبينا تكريت وطحنا فيها، صوت القيادة الموصل نصفيها. وجدت ربنا نسويها، وجدت ربنا نسويها، وجدت ربنا نسويها، وجدت ربنا نسويها. وتلولا خليها، وتلولا خليها كذا الدم ناخذها. لولا خليها كذا الدم ناخذها. لولا خليها كذا الدم ناخذها. لولا خليها كذا الدم ناخذها. داعش اجوا وتعذبوا متورطين. متورطين. داعش اجوا وتعذبوا متورطين. متورطين. حال فتحنك مطاحن فتحنك مطاحن اي حال فتحنك مطاحن الا طحين. اي حال فتحنك مطاحن الا طحين. والمرجلة ويانا حراق وما رجع. المرجلة ويانا حراق وما رجع. والمرجلة ويانا حراق وما رجع. وين كارك؟ الحشد. ها ها. اي بويا ولك صاروا وياك. ملك الموت عندنا يمر عليكم، طبر بيده ويهز القاع بيكم، يقطع راسكم حلف يجيكم، يقطع راسكم حلف يجيكم. وجنسيته عراقية يا ملك الموت. جنسيتي عراقية يا ملك الموت. وجنسيته عراقية يا ملك الموت. وجنسيتي عراقية يا ملك الموت. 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 وجنسيته عراقية يا ملك الموت. جنسيتي عراقية يا ملك الموت. وجنسيته عراقية يا ملك الموت. وشون انطيها، وشون انطيها، وشون انطيها، وشلون انطيها، وشلون انطيها، وشلون انطيها، وشلون انطيها، وشلون انطيها، وشلون انطيها صارت بيدي، عشان انطيها صارت بيدي، وشلون انطيها صارت بيدي، وشلون انطيها صارت بيدي. الهندسة الصوتية يعني مهتدى البصراوي عش يمشيني من الباكر، عش. والمنتج يعني المارز، يعني اموت على لحيته احمد المارز. يلا كاره مشيني.